اسمع، وقف هنا، وقف هنا، هنا هنا قدام الكرسي هنا. Okay، اذا قلت واحد اثنين لف يسار شوي، ما قاعد اصور الحين بس. لا وقف كذا. ايوه، اذا قلت واحد اثنين ثلاث اجلس. زين، بس اجلس بهدوء ويعني كأنك شيخ، انت اصلا شيخ. زين، يلا، واحد اثنين ثلاثة. والله ما لا لا لا، هذاك اللي وقف هناك، وقف هناك. إذا طلع أخرع. ها، أيوه، لا لا لا، هنا هنا، ورا ورا ورا. Okay، إذا قلت لك جاء، يلا يا مجود، يلا. هذه خليه، ابي اشوف السلامات يا هات، والله العظيم بشوف. اذا ولكم سوي وش هذا؟ ربطة الهمبرينج. الهمبرينجز. تعالوا شوف من الصباح، اضحك عليكم، اسوي فيكم مقالب بعض. والله ضحكت علينا صدق، ضحكت. برد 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 برد. ما هو منك، لكن ابعد منك انت السبب. خلاص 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 خلاص، والله خلاص خلاص. لا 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 لا، خلاص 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 خلاص. من عمك هذا قاعد يهوش هذا. من عمك. لا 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 لا، خلاص خلاص. عفونا عنك لوجه الله يجزاك خير، الله يجزاك خير، عشانك اخوي حضر. الله يجزاك خير. يلا. استغفر الله، والله طقطقت عليهم. الله يسعدكم ان شاء الله، الله يسعدكم. شو هذا؟ ايش هذا؟ لا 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 لا، اي ولا واحدة جتني الحمد لله. يا ولد انت، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. صلوا على النبي، اللهم صل وسلم عليه. يقول الرسول صلى الله عليه وسلم: اقرأوا القرآن فإنه يأتي يوم القيامة شفيعا لكم. الأبكم يتمنى أنه يرتل القرآن، والأصم يتمنى أنه يسمع القرآن، والأعمى يتمنى أنه يشوف القرآن الكريم. وحنا اللهم لك الحمد نشوف ونسمع ونتكلم، أوكي، ولا حياة لمن تنادي. نجلس على جوالاتنا أكثر ما نجلس على كتاب الله. أبو شاب يبي يضيف كلام. بسم الله الرحمن الرحيم. Okay، يعطيك العافية، ما دام فيها بسم الله الرحمن الرحيم خلاص يعطيك العافية ابوي، اسكت خلاص، الكلام انا قلته وخلاص. شكرا شكرا عمي، سلم باليسرى، سلم باليسرى، خلاص شكرا عمي. كذا كذا نظامك، كذا نظامك. شوفوا، انا ودنو قاعدين نتفرج على فيلم وحركات. كيف الفيلم يا بنوتة؟ كيف الفيلم؟ تقول زين زين بابا زين. أسعد الله صباحكم بكل خير، صلوا على النبي، اللهم صل وسلم عليه. ايش قاعد تسوي انت؟ ايش تبي انت؟ ايش قاعد تسوي؟ يا اخي قاعد نصبغ. تصبغ وش؟ تخلي شغل. لا لا ابوي انا اللي جاي اشتغل هنا. ايه بس يزعلوا عليك. اقول لا تلعب، لا تلعب. الآن شارفنا على النهاية، نخلص إن شاء الله البوية. بعد ما تخلص بوريكم النهايات بعد ما تنشف إن شاء الله. حركات يعني تبوني بكل شيء أعرف، ما شاء الله تبارك الله علي. طبعا شوفوا ركبت فون بالبيت، حركات كذا. ايه طبعا هذا ما له دخل، هذا ما اشتغل، انا اللي اشتغلت كله. انت ما في شغل صح يا مدير؟ انت تسوي يجلس ياكل صح؟ ايوه اكل، اي ايه ما في يسوي شغل. يجي ابو يوم سوا ايوه. وربك عمل لا اكبر مسلك شي. شكرا حبيبي، جيب فلوس انا شغل. دقيقة اروح صراف. ما شاء الله تبارك الله. مجد افتح العباية. طبعا اليوم جايبين لكم منتج، بسم الله الرحمن الرحيم، بطل بطل ما شاء الله تبارك الله، اللهم بارك. لا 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 لا، ايش تبي انت؟ جاي تاكل بس؟ ها؟ ما شاء الله تبارك الله، قهوة اوكي، وفي معاميل هنا. طبعا خلونا نفتح واحد واحد. شوف خذ راحتك. شوف هذا مشكلة، هذا سوي كسر راسه. طبعا خلونا نفتح المعاميل ان شاء الله وبنجربها وبعطيكم راينا اوكي، وان شاء الله تكون عند حسن الظن باذن الله. للشعبيات والتمور ما شاء الله تبارك الله، عندهم معمول توفي ومعمول تمر ومعمول دخن وكليجة وكوكيز وفتيت وكيك تمر، ما شاء الله تبارك الله. الله يعطيكم العافية ويبيض وجيهكم. طبعا بنزل الصورة، هم طبعا سيارة، فنبي ننزل صورة وجع يوجع عدوك. تقول اخوك كبير ذا. بسم الله. حط خلينا اصور. طيب يا اخي ابى اصور. خسرت كيمو. وربي انك وسخ. طيب كيف انت جربت هذه؟ كيف؟ اسالك بالله. هذا وشو؟ شوف وش مكتوب عليه هنا. جالكسي ال pistachio، شفت ال pistachio ما قلت في شيء غريب والله. ايوه وانت يا مجد؟ لا اله الا الله، ما شاء الله تبارك الله، تو ما شاء الله تبارك الله، ما شاء الله تبارك. محمد سمير مدح هذا، ابى اذوق انا وبنشوف. بسم الله. والله انه يفوز والله براس والله. ذا اللي بايش؟ جالكسي بال pistachio، والله انه يفوز. هاي تدري ذكرني بايش؟ ها كيكة نحوتك، كيكة نحوتك اما القديم ذاك. يوه ما شاء الله، هذا يعني انا جربته اوكي، ما شاء الله تبارك الله، مرة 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 بطل ومرة قاعدة. هذا والله مرة بطل، هذا مرة بطل. هذا يمكن 18 كيكة نحوت، تعرف كيكة نحوت؟ ايه هذا لا والله نص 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 نص. والله ما شاء الله تبارك الله، الله يعطيكم العافية ويبيض وجيهكم. بنزل دقيقة يا بني ادم. يا قال. طبعا بنزل صوره للسيارة، طبعا هو يوقف بالشارع ويبيع، الله يرزقنا ويرزق يا رب العرش الكريم. وشوفوا انتم جربوا هذا وجربوا هذا اللي يقول عنه هذا وشو. طيب هذا والله هذا ايش مكتوب؟ قوليه وين اسمه؟ قوليه اسمه، تقع عليه علامة صح هنا. اي معمول التوفي. معمول التوفي. معمول التوفي. اي معمول، هذا هو معمول التوفي. خلاص يا ولد حاجة مو غدا، هو مو غدا. فبنزل لكم صورتهم واطلبوا منهم وجربوا، والله انه يفوز ما شاء الله تبارك. اقول لك يا ولد ما امس ادق عليك انا ذيك كيمو يا ولد يخسر علي، قال لي اقلع كيمو. يا الربع يلعب مع كيمو فيفا، okay كيمو يجلده يا اخي ناول، يا اخي ايش فيك يا اخي؟ يا اخي اول يدق علي انا عبد الرحمن يقول تعال اجلس عندي عشان ما يهاوشني. اول game كويس، قلت تجيب العيد أنا. يا ولد تجيب العيد. في واحد ما قلت لك انك تقهر، لعبك يقهر، لعبك يقهر. الله إيه. الله سوي كذا يا ويلك، كذا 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 الجو. أو أو أو. من يعرف اللعبة هذه؟ ونيسة ورب كعب ونيسة. اذلف اذلف بس اذلف. حجر ورقة مقص، انا ما امشي مع عبد الرحمن اخوي الا بحجر ورقة مقص. حجرة ورقة مقص، انا الاول. عندنا واحدة بس. ما يلا حجرة ورقة مقص. واحد واحد. حجرة ورقة مقص. 2-1. غير. ايش دخلك؟ حجرة ورقة مقص. 2-2. حجرة ورقة مقص. حجرة ورقة مقص. تخشي بعد الفوز تخشي. شوف ال game. بسم الله الرحمن الرحيم وعلى بركة الله ويلي يا هدوا شوي. لا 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 اشوى اشوى عبد الله. يلا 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 يلا. اي عليك نور محمد نور. السلام. يا رب ما يفوز، يا رب ما يفوز، يا سلام. يا رب ما يفوز، يا رب ما يفوز، الصبر هذا. طيب يا رب ما يفوز، يا رب ما يفوز، يا رب شكلك وين؟ وش ذا الجيش كله؟ يا رب ما يفوز. يلا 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 اخسر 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 يلا. اي ويلي ويلي دقيقة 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 خلت تروح. غش والله العلي العظيم غش. وصلت للنهاية وكرشوني والله غشاشين. ان شاء الله يا ربي ما طلعوني يا رب تكفى. هات اليد. ما طلعت. طلعت ما طلعت. طلعت animation. animation شو اسمه؟ animation. اللعب لها. يا رجال دز امها، اتحداك تفوز. ها وقسم انت والله، ها والله العظيم، ها والله العظيم شوف كم تقريبا 350. okay طيب اقسم بالله لك اذا خسرت، لك اذا خسرت. اذا خسرت لي خلاص خلها هنا. لا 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 خلها هنا. العب العب راحه ورجال. يا ربي يخسر، يا ربي يخسر، يا ربي يا حبيبي، يا ربي يا حبيبي، يا ربي يخسر، يا ربي يخسر، يا ربي يخسر، يا ربي يخسر يا حبيبي. 350 يا ربي يخسر. العالم فازوا، العالم فازوا. زق كلبي. خسرت تجيب 350 ريال. فازوا 17 20 21. فازوا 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 41 41. هات فلوس هات، والله ما تشم ولا ريال. وخر وخر، تحلفت. وخر وخر، انا اوريك، انا اوريك. افلقني اذا شفت ريال واحد وربي. الشنطة، افتح الشنطة، افتح الشنطة، افتح. وربي تاخذ ريال واحد اني ما سامحك، والله ما سامحك ولا احللك شنطتي. اللهم لك الحمد. طيب امسك هذه، راح اتغدى فيها، اتغدى انا وانت فيها على حسابي. اتغدى خلاص. اذا خسرت انا تاخذ 50. خلاص يلا. يا سلام. يو هذه قبل شوي لعبتها. يا ويلي يا ويلي يا ويلي. دقيقة هدوا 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 هدوا. يا ربي. لا تعالي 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 تكفين. لا يا وجه الله. الأم يا طائية. يا وجه الله. خلنا نوقف هنا لين ما اروح اوصل هناك، بعدين عاد ننجز. بسرعة تعالي بسرعة بسرعة تكفين امانة بسرعة والله ما اشوى اشوى اشوى. لا يا ربي خسر. خسر فلوسي، يبي فلوسي. يا ربي يا حبيبي. اللعبة هذه والله صعبة. مشكلتك. مشكلتك؟ والله غشاشين. ترى ما في احد فاز فيها. شوي شوي امسك شوي شوي. ايوه. easy قاعد اعلمك. easy. الله يلعن ابليسك، جتني حكه بخشمي يوم طلعت. وقف انت وقف. يا ربع علقت هنا. احسن. يا ربي يا حبيبي، يا ربي يا قوي. ليش تنقز؟ لا تنقز. يا قوي، الا لازم انقز. تعالي تعالي تعالي. بسم الله. محظوظ الواد ذا، محظوظ. خلي هناك، وخر وخر. اوه يا ربي، فازوا كم؟ 17. يا ربي يا حبيبي، يا ربي يا حبيبي، انقز. يا ربي يا حبيبي، يا ربي يا حبيبي، اهدى اهدى. يا ربي يا حبيبي، يا ربي يا حبيبي. لا حمار، انا حمار. والله حمار. حمار. يا حمار. حمار. ايوه خلك كذا الدرب. انقز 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 انقز. لا اله الا الله. قلت لك انقز. الفوز. لا عندك انا الفوز. امسك امسك امسك. ما يدخل الحين. سمير قل لي وش اللعبة؟ اذا تخسر ادخل 50. سمير قل لي وش اللعبة؟ ما اعرف. خلاص اعلمك، خذ ذيله. بغيت اقول، بغيت الف امي. خلي سابن هنا، خلي سابن. لا الله ابو اسود، عاد جيب الذيل، جيب الذيل، جيب الذيل. خذ عندك ذيله. لا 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 لا، وخر وخر عديني. ازبن ازبن برا المربع ذا، والله ازبن. لا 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 لا، العشرة خذه. خذه. وين الذيل؟ هذاك هذاك معلق. جيب الذيل. لا جيب الذيل الاصفر. ازبن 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 اخوي عامر، ازبن ازبن. اركض يا اخوي عامر، اركض. لا وخر هناك، كنت معك ذيل. وخر العشرة. حمار انت. شوف ذيلي. خذ الازرق، ذيل الازرق. جيب الذيل. قرر اخذت منه. احسن. جاني بوكس. رحمك الله، ما في فلوس. فلوس فلوس ما في. خسرت. طيب خلاص ما يدخل. انا قلت لك كم؟ 50. خذ 50، انا ما عاد بلعب. لا وخر هناك، وخر هناك سبي خلاص. لا لا ما يدخل، لا ما يدخل خلاص. اذا فزت، شوف اذا فزت تاخذ هذه كلها، ارجعها لك. يلا فز. طبعا الان محمد يلعب، نشوف الحين هذا تشق وجهك شق. يا يا رب يا رب يا رب يا رب يا يلا easy. يلا ايوه مع السلامة. ايش اللعبة؟ مع نفسك ما يدخل. شو الحين هذه سريعة. طاح طاح. فلوس ما في ما في ما في. يا ربي ما يفوز، يا ربي ما يفوز، يا ربي ما يفوز. شكله يعرف يلعب. فلوس ما في خلاص يعني. لا لا تعداها تعداها. يلا ولي على عامتي، راح اركض. ما حد قال شيء، طعم الحفرة الحالة. شو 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 شو. فلوس راح، حتى 50 جبها. لا 50 انت اتفقت خلاص. يلا إذا تبي تستغل ناس جيب لهم غدا. شوف كذا، تبون غدا؟ ها؟ ارقصوا تتغدون. وربي ما حد يرقص، وربي اللي ما يرقص ما يتغدى. والله ها بيتزا و... يا طبيب يا طبيب. صاير حادث هنا. يلا قم ارقص، قم ارقص. وربي تخسي وتخسي. كذا نظامكم يعني. هذا الشاحنة، هذاك سطحة. لا اكسنت انا. انت كسنت. انت انت الله. على شحم، معلش لا تغطى على اخوي. يلا. اوف والله بدري، وين الناس؟ والله نايم 7 نومه. 7 نومات. 7 نومات. وهذه طيب عطني نومه واحدة. طيب ما شاء الله من امس. تفو عليك يا طش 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 طش. جوالي. اما فوق السعر. فوق السعر. مكسب. يسوي حالك مطر كذا. يعني انا معك. لا حد يقول اجوا يسمعني عشان ما والله انا مركز. يا احمد انا، يا احمد انا صديق انا. وين هذا؟ دقيقة يا اخي خبيتني يا ورع. يا زك يا زك. دقيقة هذه مو تفعيل، هذه خضة. كيف تخض الواحد؟ ليش كذا تدخل؟ يا حمار، مراية مراية مراية. والله دخل مراية. شيء. معليش هذا السؤال بس قدرت. دخلت واذا طلعت تسوي نفسك معي ترى. انت عبد الله ولا عبد الرحمن؟ لا انا عبد الله. والله علومك يا بعد راسي، علومك شلونك؟ شو اخبارك؟ يلا حيه. اهلا وسهلا. يلا حيه، شلونك؟ شو اخبارك؟ عساك بخير يا بعد راسي، الله يسعدك. شلونك؟ وش الاخبار؟ والله بخير، شلونك؟ الله يعافيك. الله يعطيك العافية. الله يسلمك. السلام عليكم. يلا ها رقص. يلا بيا. ولا رايك. شوف ها، شوف يدي، ها شوف يدي. ما انا والله ما انا، والله ما انا. يدي الثانية. احسن هذه انا. علي الحرام اختار هذا رونالدو، اختار ميسي. وين رونالدو؟ ما في رونالدو، ما في رونالدو. خلاص خلاص بسرعة بسرعة. العضيد. طبعا هذا اخوي.